مساء الخير يا جماعة. أنا عايز أحكي لكم قصة قصيرة حزينة. كان عندي سماعات سennheiser 6.00 بي تي سي اكس. اشتريتها السنة اللي فاتت، قعدت معايا سنة أو أكتر من سنة بشوية. بعد كده بقى هيست، بقيت بتفصل، مترضاش تشتغل، ولقيت المشكلة دي عند ناس كتير أونلاين. فقلت خلاص بقى مش مشكلة، أعوض على ربنا. بس صوتها كان جميل جدا يعني. بس أنا جاي النهاردة أكلمكم عن اشتريت سماعة جديدة. طالب شوية حاجات من سوق كده ملهاش أي لازمة، منها السماعات دي. أحب أشكر 2 صحابي جايبينها لي هدية. كنت شفت ريفيوز ليها على النت إن هي كويسة، هي لسه نازلة يعني. اونر ماجيك ايربودز، لسه نازلة، ما بلاش أسبوع في مصر يعني. ماشي. شوية حاجات ملهاش أي لازمة، مغناطيس، وجايب ستيكرز كده حطها على ظهر اللابتوب، حطها على أي حتة. وده مش موضوعنا النهاردة، ولا هيبقى موضوعنا يعني. جاي بس أعمل unboxing سريع للسماعات بس كده وامشي يعني، مش هطول عليكم. فتح منين دي؟ ثانية واحدة. بسم الله. أول مرة أشوفها، هدية عيد ميلادي يا جماعة عشان بس تبقوا عارفين يعني. آه عجبني أوي لون العلبة. كان في كمان سماعات اللون ده، بس يعني قلت لا، مش هتبقى شكلها لطيف وأنا لابسها يعني. قلت أجيب الأبيض عادي جدا زي الإيربودز مثلا، بس هي شكلها مختلف شوية. نشوف ايه تاني موجود معانا في العلبة. دي شكلها الدوكيومنتس اللي بتيجي معاها، الأوراق بقى، المانيوال بتاعها. وده شكله الشاحن. يطلع ازاي؟ يطلع من الحاج، يطلع يابا. ايوه كده، اسمع الكلام. آه الاير تيبس بتاعتها، الكاوتش، المقاسات بتاعتها تقريبا بيجي معاها ميديوم ولارج وسمول، وفي اكسترا سمول تقريبا، قريت على النت كده بس مش عايز افتحهم دلوقتي بصراحة. كابل اليو اس بي بتاعها شكله حلو جدا، نضيف كمان. الكواليتي بتاعته شكلها كويسة. الملمس بتاع الكابل لطيف كده، رابر كده، شكله هيلم وساخة ويقرفنا، المهم يعني. وده المانيوال بتاعها. اطلع يا عم الحاج ما تقرفنيش. نقلب الحاجات دي، مش عارف نقلبها ليه، بس بشوف الناس بتعمل كده على النت يعني. آه كل ده كتاب مانيوال، ولا هقراه ولا هشوفه ولا هسمع عنه. ماشي، نرجع كل حاجة مكانها عشان نحب الحاجة بشكلها حلو زي ما هي. عشان نحاول بقى ايه، نشوف الشغل الحلو اللي هنا عامل ازاي. شو يعني، يا فيلي تاني. لا، لزقها كويس. ينفع ازحلقها؟ مش مهم. انا اول مره امسك ايربودز، او يعني الحاجات اللي هي ايربودز بلوتوث كده، ما مسكتش حاجه كده قبل كده. كانت اخر مثلا السennheiser انت شفتهم من شويه. بسم الله. واو، شكلهم حلو قوي. دي يمين دي ولا شمال؟ كاتبين عليها رايت. طيب انا شكلي هحط الاير تيبس الاصغر، بس دي حاجه كمان ده كده شكلها. هقفل الفيديو على كده بقى، انا عايش حياتي مع الكاميرا والمانيوال بقى وكده، واشوف الدنيا عامله ايه. السلام.